السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة ديوان الحماسة من فصل الجامعة الرضوية منزل الإسلام أونلاين. فيا أيها الطلبة الأعزاء، اجلسوا في هذه الحصة من عينها بكل ما لكم من الوعي والإصغاء، وتخضعوا للمحاضرة بمعاني النظر وحسن الصفاء، واجتهدوا في الحصول على العلم، فبذلك يزدهر مستقبل الحياة، وترافد لكم الآمال المتدفقة في قلوبكم، وتتيسر لكم الفرح والابتهاج إن شاء الله فيما بعد. فتشرفوا هذه الجمل بالقبول كما هو فيكم المأمول. أولا نقرأ العبارة، فاستمعوا لها وانصتوا، ثم نوضح المفردات ونلقي عليكم معاني الأبيات. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال عمرو بن الشعث: أرادت عرارا بالهوان ومن يرد عرارا لعمري بالهوان فقد ظلم، فإن كنت مني أو تريدين صحبتي فكوني له كالسمن ربت له الأدم، وإن كنت تهبين الفراق زعينتي فكوني له كالذئب ضاعت له الغنم، إلى آخر العبارة. وقال عمرو بن الشعث. عمرو بن الشعث هو شاعر من حديثه أنه كان له ابن أسود من أمة سوداء، وكان اسم ذلك الابن عرارا، كانت امرأة عمرو بن الشعث أم حسان من رهط عمرو، هي كانت تعيره بعرار وتؤذيه عرارا، فلما ضاق الشاعر وضاق زرعه قال: أرادت عرارا بالهوان ومن يرد عرارا لعمري بالهوان فقد سلم. أرادت عرارا، أرادت الضمير المستكن للزوجة، عرارا اسمه لابن الشاعر، بالهوان الهوان الذل والمسكنة، ومن يريد عرارا لعمري، لعمري ها هنا اللام لتوطية القسم، بالهوان فقد ظلم، فقد ظلم أي ظلم على عرار أو ظلم على نفسه أو ظلم علي. فهمتم؟ يقول: أرادت عرارا بالهوان، أي إن الزوجة قد أرادت وقصدت مع عرار الهوان والذل. ومن يريد عرارا بالهوان والذل والمسكنة إني أقسم بحياتي إنه قد ظلم على نفسي أو فقد ظلم على عرار أو ظلم علي، فإن كنت مني أو تريدين صحبتي فكوني له كالسمن ربت له الأدم. فإن كنت مني يا زوجتي، إن كنت مني أي إن كنت موافقة لي مزاجا، أو تريدين صحبتي وتريدين أن تكوني معي في النكاح فكوني له كالسمن ربت له الأدم، فصيري لعرار كالسمن مثل السمن ربت له الأدم. الأدم جمع الأديم، الأديم المراد بالأديم ها هنا العوية. فهمتم؟ ربت له حفظت له الأدم وخلطت له الأدم، فإن السمن حينما يوضع في الأدم والأوعية فذلك لا يتغير ولا يتبدل. كذلك سيري أنت مع عرار حيث لا يتغير ولا يتبدل. فهمتم؟ كوني مستقيمة. يقال بالأردية، اس نے یعنی بیوی نے
ارار کے ساتھ ذلت و رسوائی کا ارادہ کیا، اور جو ارار کے ساتھ ذلت و رسوائی کا ارادہ کرے، مجھے اپنی جان کی قسم، اس نے تو اپنی جان ہی پر ظلم کیا۔ اگر تو مجھ سے ہونا چاہتی ہے، یعنی میری موافقت کرنا چاہتی ہے، میری ہم مزاج رہنا چاہتی ہے، یا تو میری صحبت میں، میری نکاح میں رہنا چاہتی ہے، میرے ساتھ رہنا چاہتی ہے، تو اس کے لیے، ارار کے لیے، اس گھی کی طرح ہو جا، ربت لہ العدم، جو گھی چمڑے کے برتنوں میں یا کسی برتن میں، مدبوغ چمڑے میں خراب نہیں ہوتا ہے، بدلتا نہیں ہے۔ وَإِن كُنْتِ تَهْوِينَ الْفِرَاقَ زَعِينَتِي فَكُونِ لَهُ كَالذِّئْبِ ضَاعَتْ لَهُ الْغَنَمُ فَإِن كُنْتِ تَهْوِينَ من هَوِيَ يَهْوَى كَرَاضِيَةٍ مَنَهُ أَحَبَّهُ إِن كُنْتِ تَهْوِينَ تَشْتَاقِينَ الْفِرَاقَ وَتُحِبِّينَ الْفِرَاقَ زَعِينَتِي هُوَ مُنَادًى أصله يا زعينتي، الزعينة معناه زوجة، فالمعنى يا زوجتي إن كنت تريدين الفراق والبعد عني فكوني له كالذئب، أي فصيري لعرار مثل الذئب ضاعت له الغنم، والحال أن الذئب قد ضاعت له الغنم وذهبت الغنم عنه فهي تكون فذلك الذئب يكون غضبان، فصيري غضبان على إرار إن كنت تريدين الفراق والبعد عني، أي لو كنت تكونين غضبان على عرار فأنا أطلقك طلاقا بتة، فأنت تكون مبعدة عني. وإن كنت تهوين الفراق، أي إن كنت تريدين وتحبين الفراق والبعد يا زعينتي ويا زوجتي فكوني له كالذئب ضاعت له الغنم وذهبت عنه الغنم وذهب الغنم عن قبضته وعن ملكه. يقال بالأردية، اور اگر تو مجھ سے، اے میری بیوی، اگر تو مجھ سے دوری چاہتی ہے تو تو اس کے لیے اس بھیڑیے کی طرح ہو جا، یعنی خوخار بن جاؤ اس کے لیے، جس بھیڑیے سے اس کی بکری ضائع ہو گئی ہو، اس کے قبضے سے نکل گئی ہو تو وہ غضبناک ہوتی ہے، اسی طریقے سے تو بھی غضبناک بن کر رہے۔ وَإِلَّا فَسِيرِي مِثْلَ مَا سَارَ الرَّاكِبُ، وَإِلَّا إِن لَّمْ تُرِيدِي الْفِرَاقَ عَنِّي فَسِيرِي أي فَسِّرْ مثل ما سار راكب تجشم خمسا ليس في سيره أمام، أي إنه تجشم وتكلف أن يشرب ماء بعد يوم خامس ليس في سيره أمام، مع ذلك ليس في سيره توسط وقرب، بل هو يسير مسرعا، فكذلك أنت تكوني وتسيري مثل ذلك الراكب. فهمتم؟ أي عليك أن تتكلفي كل ما أنت تقاسينه، ومع هذا التكلف ومع هذا التجشم لا تقولين لعرار شيئا. يقال بالأردية، اور ورنہ تو ویسے ہی چلتی رہے جیسے کہ ایک شتر سوار چلتا ہے جس نے ٹھان لی ہو 5 دن کے بعد پانی پینے کی، اور اس کے باوجود اس کی روش میں کوئی درمیانہ پن یا کمی نہیں ہوئی ہو۔ وَإِنَّ عِرَارًا إِن يَكُنْ ذَا شَكِيمَةٍ تُقَاسِينَهَا مِنْهُ فَمَا أَمْلِكُ الشِّيَمَ. إِنَّ عِرَارًا إِن يَكُنْ ذَا شَكِيمَةٍ، شکیمہ ہاں ہونا بمعنى شدة النفس وشرارة الخلق. إن عراراً أنا أسلم، إن عراراً إن يكن ذا شرارة الخلق وذا شدة النفس، أنت تقاسين وتقالين وأنت تقابليها وتقاسينها من إعرار، فما أنا
أيضا ليس بمالك بالخصائل الحميدة والأخلاق الجميلة. الشيم جمع الشيمة معنى هو الخصلة. يقال بالأردية اگر عرار بدخلق ہے جس بدخلقی کیا تو سامنا کرتی ہے تو میں بھی اچھے اخلاق کا مالک نہیں ہوں، تو اس سے دور ہونا چاہتی ہے تو مجھ سے بھی دور ہو جا. وَإِنَّ عِرَارًا إِن يَكُنْ غَيْرَ وَاضِحٍ فَإِنِّي أُحِبُّ الْجَوْنَ ذَا الْمَنْكَبِ الْعَمَمِ. إِنَّ عِرَارًا إِن يَكُنْ غَيْرَ وَاضِحٍ أي إن لم يكن أبيض وإن لم يكن أحسن خلقا وخلقا وإن لم يكن أبيض خلقة فإني أحب الجون. الجون معناه شديد السواد، أي إني أحب أسود شديد السواد الذي يكون واسع المنكبين ويكون تام الخلق تام الخلقة. فإن عرار كذلك هو وسيع المنكبين وهو تام الخلق وتام الخلقة أيضا، لذلك أنا أحبه وإن لم يكن هو أبيض وإن لم يكن هو أحسن في الصورة. يقال بالأردية اگر عرار واضح اور روشن اور خوبصورت نہیں ہے تو میں کالے کلوٹے ہی سے محبت کرتا ہوں جو وسیع کندھوں والا ہو اور تامل خلقت ہو. تو عرار ایسا ہی ہے، اس لیے میں اسے محبت کرتا ہوں اگرچہ وہ خوبصورت نہیں ہے. لہذا اگر تجھے محبت نہیں کرنا ہے تو مجھ سے بھی تو جدا ہو جا. انتہى الدرس، نحن نلاقيكم فيما بعد إن شاء الله تعالى، وإلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.